خاوتي، اليوم رانا في سوق ولاية جلفة. اليوم أول سيارة هي سيانو، l'année تاعها 92، تقول حبة نقية، راهم عاطينو 52. تقول حبة نقية خاوتي. قال لك فيها حزام خاوتي، قال لك فيها حزام خاوتي، راهم عاطينو 52 خاوتي، راهم عاطينو 52. هذه أول سيارة خاوتي. بارطاجوا لنا الفيديو برك، ربي يحفظكم. هذه أول سيارة عاطينو 52، فيها حزام. دوك يخليكم numéro الهاتف. افتح افتح افتح، الله يفتح عليك ان شاء الله. ها الموتور تاعها خاوتي، ها الموتور تاعها خاوتي، هم عاطينه 52، قال لك فيها حزام. هذه اول سيارة خاوتي. مريقل مريقل. كتب رقم الهاتف 066 ها 21 33 31. خاوتي بارطاجونا خاوتي الفيديو بركي، حب نقية عيطوا عليها بركي. السلام عليكم خاوتي. السيارة الثانية كم تشوفوا خاوتي، قال لك عطاوني 36 خاوتي، حبة مليحة خاوتي. قال لك عطيني 36، هم عاطينو 36 خاوتي، عاطيني 36، قال لك عطيني 36، حبة نقية تقول الله يبارك. قال لك الجمعة اللي فاتت عطاوني 36 خاوتي، الجمعة اللي فاتت قال لك عطاوني 36 خاوتي، قال لك ما كتبش ربي. ها الموتور تاعها خاوتي، فيه bricole خاوتي، فيه bricole خاوتي. قال لك فرانات ناقصين وفرانات تقول ما كانش خاوتي، هم عاطينو 36. بك يعطيكم numéro الهاتف اتصلوا به خاوتي، هو يفهمكم في كل شيء خاوتي. بك يعطيكم numéro الهاتف اتصلوا به وهذاك يفهمكم في كل شيء خاوتي. l'année تاعها 92 خاوتي، l'année تاعها 92. ايوا بك يعطيكم رقم الهاتف 06 66 91 69 41. عيطوا ليها خاوتي وربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتي هذه السيارة الثالثة راح نشوفها مع بعض خاوتي. شوفوا خاوتي الله يبارك، حبة نقية، نقول حب لاباس بها خاوتي، حبة نقية الله يبارك خاوتي. شلوني تاعها خاوتي؟ فرها اليوم فاه شحال قال لك؟ فرها فاه اخر سومه، السومه تاع نهار السوق اللي فات. 76 76 76 خاوتي، 76. شوف نص مليح، نص مليح. 67. الباب تاعها خاوتي مليح. شوف شحال numéro الهاتف؟ شحال شنو numéro التليفون تاعي؟ ايه. 07 76 ايه. 86 ايه. 40 69. عيطوا ليها خاوتي ربي يحفظكم. يا اضرب عيوني تعيا والله عاد على بالي. ها بالك يعيطوا لك عليها الشيخ. السلام عليكم. سيارة 364 خاوتي، فيها موتور لاديس، حبة نقية خاوتي راكم تشوفوا. راح نشوفوا فيها la moto la 10، تقول حبه نقيه. شحال عطاوك حاجي؟ 47 عاطينو خوتي. هاي matricule 28، تقول حبه زينة خوتي. يوم معليش تفتح الموتور، غنشوفوها، غنفتح الموتور برك. نقول حبه نقية خوتي، دوك نشوفوها من الداخل خوتي. الله يبارك، مليح. قال لك قطرة زيت ما ها moteur la 10 مفتوح. راهم سمعوك. هذاك تشوفها من الداخل، بعد تعطيني numéro. بقية يعطيكم رقم الهاتف خوتي، يعطيكم رقم الهاتف. راني 82، نقول حبة نقية خوتي. خوتي نعطيكم الاحداث كاع واش كاين فيها كروسة خوتي. ايوا تعطيني numéro التليفون، اعطيني الرقم. 06 63 20 59 47. عيطوا ليها خوتي، عيطوا ليها برك خوتي. شوفوا السيارة الرابعة فيها moteur team deux، راهم عاطينو 30، عاطينو 30 خوتي، فيها moteur team deux. حبة نقية خوتي، عيطوا عليها، راهم عاطينو 30. افتح لهم يا افتح لي، الله يفتح عليك، افتح. تقول حبة زينة خوتي. خويا لا قلت لك انا حدثك يا اخي، ما فيهاش عيب كي تشري تقول يلاه يربح دير انا وقال لك مش مليح. قال لك اعطينا 30 خوتي، فيها moteur team deux، تقول حبه نقية. دوك نشوفوا numéro ها وعيطوا له خوتي عليها، دوك نشوفوا numéro ها وعيطوا له عليها خوتي. ايوا شحال ال numéro تاعك شحال؟ ها؟ شحال ال numéro تاعك؟ تاع تاع بويا كره تاعك. راه. دوك نشوفوا تعطيني ال numéro تاع التليفون يا حجي. وراه. 06 58 00 00 82 09. عيطوا عليها خوتي، عاطينو 30 خوتي، عيطوا عليها حبه نقية تقول خوتي. هاي متواجدة في بولاية الجلفه، بولاية الجلفه خوتي.